السلام عليكم. نكملوا في الدرس sur les machines à courant continu. بالنسبه للوبجيكتيف دو سات سيونس غادي نشوفوا لي مود ديكسيتاسيون. شنو كنقصدوا بان مود ديكسيتاسيون pour une machine à courant continu. Donc الا خدينا لو موديل ايكيفالون دين ماشين à courant continu قلنا كتكون principalement de deux enrôlements. عندي l'enrôlement inducteur اللي كيمثل ليا لو ستاتور et l'enrôlement induit اللي كيمثل ليا لو روتور. سي بون. بالنسبه لو مود ديكسيتاسيون شنو كنقصدوا بان مود ديكسيتاسيون وهو الطريقه كيفاش غادي نكوبلي هاد لي دو زونرولمون، يعني كيفاش غادي نبرونشي لانديكتور اي لاندوي. هاد لا مانيير هادي هي اللي كديفيني ليا سكون ابل ان مود ديكسيتاسيون. الوغ بالنسبه لي مود ديكسيتاسيون كاين 4 الانواع، كاين 4 تيب. النوع الاول كيتسمى اكسيتاسيون سيباري او انديبوندونت. الوغ في هذا لو مود هذا كيكون لانديكتور اي لاندوي كيكونوا سيباري، بمعنى ان لانديكتور غادي نعطيلو اون اليمونطاسيون اكسترن اللي غادي تكون مستقله على لاليمونطاسيون ديال لاندوي. وديجا هذا لو مود ديجا هو اللي كنا خدامين عليه في لي فيديو اللي فاتوا. دونك هذا هو لو مود بازيك ديال اي ماشين ا كورون كونتينيو. دونك عندك لانديكتور عنده لاليمونطاسيون ديالو بوحدو والاندوي كتكون عنده لاليمونطاسيون ديالو كذلك بوحدو. سي بون. حتى لا ماشين ا ايمون بيرمانون كتدخل في هاد الكاتيجوري تاع لو مود ديكسيتاسيون سيباري. سي بون. بالنسبه للدوزيام مود ديكسيتاسيون وهو اللي كيتسمى ليكسيتاسيون شانت. دونك كنقولوا اكسيتاسيون شانت او باراليل او ديريفاسيون. دونك عندها 3 تسميات. دونك سواء نقولوا اكسيتاسيون شانت او باراليل او ديريفاسيون. شنو كنقصدوا بهذا لو مود ديكسيتاسيون؟ وهو فاش ناخذوا لانديكتور اي لاندوي ونبرونشيهم اون باراليل. دونك ناخذوا لانديكتور اي لاندوي وكنبرونشيهم اون باراليل. دونك هاد لو مود هذا غادي نرجعوا نديطايو فيه. ندوزو لي زوتر مود. بالنسبه للتروازيام تيب كاين كيتسمى ليكسيتاسيون سيري، لو مود ديكسيتاسيون سيري. الوغ في هاد الحاله كناخذوا لانديكتور ولاندوي كنبرونشيهم اون سيري. سي بون. دونك يرجع لانديكتور اي لاندوي كنبرونشيهم اون سيري. دونك هنايا كنديفينيو لو مود ديكسيتاسيون سيري. لو كاتريام تيب كيتسمى ليكسيتاسيون كومبوزي. لو مود ديكسيتاسيون كومبوزي كنديرو لا كومبينيزون ديال هاد لي دو مود اللي سبقوا، لو مود ديكسيتاسيون شانت و لو مود ديكسيتاسيون سيري. دونك كنكومبينيو هاد لي دو مود باش نتحصلوا على هاد كاتريام مود اللي كيتسمى لو مود ديكسيتاسيون كومبوزي. سي بون. دابا غادي نديطايو في بالنسبه لشاك مود. Alors بالنسبه لو بروميير مود ديكسيتاسيون اللي هو لو مود ديكسيتاسيون قلنا كنقولوا سيباري او انديبوندون. ديجا كنا هضرنا عليه في لي فيديو اللي فاتوا، يعني امبليسيتمون ما كناش قلنا اننا خدامين بلو مود ديكسيتاسيون سيباري، وفي الاصل رانا كنا خدامين بهذا لو مود. دونك كيكون عندي لانديكتور ولاندوي كيكونوا مستقلين، كل واحد عنده لاليمونطاسيون ديالو بوحدو. سي بون. ندوزو ديريكتومون دوزيام مود اللي هو لو مود ديكسيتاسيون شانت. كنقولوا شانت او باراليل او ديريفاسيون. دونك عندي 3 تسميات لهاد لو مود هذا. دونك في هاد الحاله غادي نبرونشيو قلنا لانديكتور ولاندوي غادي نبرونشيوهم اون باراليل. دونك هنايا بالنسبه لهاد لو مود هذا قلنا ليكسيتاسيون شانت. دونك غادي ناخدو لانديكتور ولاندوي غادي نبرونشيهم اون باراليل. فوالا على هاد الشكل هذا. في هاد الحاله فاش لانديكتور ولاندوي كيتبرونشاو اون باراليل غادي يرجع لي لا طونسيون ديال ليكسيتاسيون هو نفسه لا طونسيون ديال لاندوي. دونك هاد الحاله لا روماركيتو. دونك عندي لا طونسيون ديال لاندوي او كيساوي لا طونسيون ديكسيتاسيون. بيان سور في الفونكسيونمون موتور فاش كان اليمونتي لاندوي كان اليمونتي على فوا لاندوي و لانديكتور في نفس الوقت. دونك هنايا لو كورون ابسوربي في هاد الحاله لو كورون ابسوربي كيتقسم على لو كورون اللي غادي يمشي لاندوي اللي هو لو كورون اي.
Donc il y a un fonctionnement moteur. Ou bien sûr le courant. Donc il y a le courant de l'induit I. Ou bien sûr il y a le courant de l'excitation. C'est bon? Le courant de l'excitation. Donc le courant d'induit, attention, mais c'est le courant d'induit. Donc le courant absorbé par la machine. Donc le courant d'induit هو le courant اللي كيدوز في الروتور في l'enroulement induit. Donc غادي يكون عندي في هذه الحالة IA le courant absorbé هو le courant d'induit plus le courant d'excitation. باش يكون عندنا الحق نديرو هاد لو مود ديكسيتاسيون واحد لا كونديسيون خصها توفر هو ان هاد لا ريزيستانس نتاع لونرولمون ديال لانديكتور خصها تكون اكبر بكثير من لا ريزيستانس ديال لاندوي. يعني لا ريزيستانس ديال لانديكتور خصها تكون اكبر بكثير من لا ريزيستانس ديال لاندوي. علاش؟ لان لو كورون ديال ليكسيتاسيون nécessaire pour créer داك لو فلو مانيتيك ما كيحتاجش واحد لو كورون كبير. وبالتالي الا كانت عندي هنايا الا اليمونتيت انا بان طونسيون وكانت عندي اون ريزيستانس او نيفو ديال لانديكتور اون ريزيستانس اللي هي فاب دونك هنايا لو كورون ديكسيتاسيون غادي يكون كبير. و ساشون كو ان لو كورون ديكسيتاسيون ما خصوش يديباسي 3% حتى 5% من الكورون ديال لو كورون توتال. يعني الا خدينا دونك لي كورون ديكسيتاسيون قلنا خصو يكون انفيريور على قلنا من 3% حتى 5% من الكورون اي ا من الكورون توتال. بمعنى الا كانت لا ماشين غادي تابسوربي 100 امبير كان عندي 100 امبير اللي غادي تابسوربا دونك بالنسبه للانديكتور ما خصوش ياخذ اكثر من 3 حتى 5 امبير ويخلي ليا من 95 حتى 97 امبير يخليها لاندوي حيت لاندوي هو اللي غادي ديفلوبي لو كوبل هو اللي غادي يحتاج لو كورون. لانديكتور غادي يحتاج لو كورون ديكسيتاسيون جوست بور كريي داك لو فلو اندكتور. ولا جينا ناخذوا داك لو فلو اندكتور الا جينا نشوفوا لا فونكسيون ديال لو فلو اللي كيكريي لاندكتور بدلاله لو كورون ديكسيتاسيون غادي نلاحظوا عندي كتكون عندي واحد سكون ابل لا ساتوراسيون. دونك الا خدينا هاد لو تراسي اللي نتراسيو فيه لو فلو ديال لاندكتور بدلاله لو كورون ديكسيتاسيون. دونك في الاول كتكون عندي لا فونكسيون لينيير في الديبار كتكون عندي لا فونكسيون لينيير ابري كتبدا يوقع عندي لا ساتوراسيون يوقع عندي لا ساتوراسيون. دونك واخا يوقع يعني هاد لو نوايو سيركوي مانيتيك ديال لانديكتور غادي يوقع له الاشباع. بمعنى واخا تزيد في الكورون ديكسيتاسيون راه ما غاديش يتزاد لك الفلو. دونك الفلو يعني الا بغيت تاخذ لو كورون لوبتيموم هو هاد لا فالور هادي. دونك هاد القيمه هادي هي لوبتيموم باش تحصل على يعني الفلو ايديال. دونك الا عطيت اكثر من هاد القيمه هادي الا عطينا في او نيفو ديال ليكسيتاسيون عطينا اكثر من هاد القيمه دونك هنايا لو فلو ما يتزادش غادي نزيد في الكورون وبالتالي غادي نزيد في لي بير جول غادي يزيد ليا لي بير جول في الاندكتور بلا ما يتزاد ليا الفلو. دونك هنايا كنقولوا لو نوايو راه يتساتورا ساتوراسيون ديال لو نوايو ديال الاندكتور. وبالتالي دونك حنايا اون انتيري باش لو كورون ديكسيتاسيون يبقى دائما فابل يبقى في هاد لا زون لينيير. سي بون. دونك باش لاندكتور ما يابسوربيش ليا واحد الكورون كبير دونك فورسيمون خص تكون لا ريزيستانس ديالو كي خصها تكون كبيره بزاف بارابور لا ريزيستانس ديال لاندوي. سي بون. دونك هذا بالنسبه للفونكسيونمون موتور. بالنسبه الفونكسيونمون جينيراتريس سيتادير فاش انا غادي نونطريني لو روتور يعني غادي نفورني واحد لا بويسونس ميكانيك. دونك هنايا لا ماشين غادي ديبيتي ليا واحد لو كورون اي. دونك لو كورون اي هنايا غادي يكون عندي اون كونفونسيون جينيراتور غادي يكون الكورون خارج في لو كان تاع كنهضروا في لو كا ديال دينامو.
الوغ نفس الشيء هنايا لاندوي غادي يديبيتي داك لو كورون. دونك اون بارتي ضروري دوز ليكسيتاسيون، هي لا بارتي نتاع الكورون ديكسيتاسيون. كنا دائما ما خصهاش ديباسي من 3 حتى 5% من الكورون توتال اللي كديبيتيه لا ماشين او نيفو ديال لاندوي. وبالنسبه لاشارج اللي غادي نبرونشيها دونك غادي تدي داك الشيء داك اللي بقى، يعني من 95 حتى 97% ديال لو كورون توتال اللي عطاتو ليا لا ماشين. سي بون. دونك هذا هو لو كورون ديبيتي لا شارج. دونك الا كانت اي هي 100 امبير اللي كديبيتيها لا ماشين، دونك قلنا لو كورون ديكسيتاسيون ما خصوش يتعدى ما كيتعداش 3 امبير حتى 5 امبير. وبالتالي يخلي ليا ديك يعني حصه الاسد، يعني ديك 97 امبير حتى من 95 حتى 97 امبير يخليها لا شارج اللي غادي تبرونشا او بورن ديال لا ماشين، او بورن ديال لا جينيراتريس. هنا كاين عندي واحد الاشكال اللي ما كانش عندي في الحاله نتاع الموتور، وهو بالنسبه في الديبار. يعني ليكسيتاسيون كيفاش غادي نامورسي لا جينيراتريس ديالي، لان في الحاله نتاع الموتور قلنا ما عندناش مشكل، حنايا غادي ناليمونطيو في لاندوي، وهاد لاليمونطاسيون اللي غادي ناليمونطي بها لاندوي غادي تاليمونطي ليا حتى لانديكتور. دابا هنايا غادي نطيحوا في واحد المشكل في لو كان تاع دينامو، في لو كان تاع جينيراتريس. حيت شنو كنقولوا حنا بدينا بحال اللي بدينا بالوسط، كنقولوا ان لا ماشين كديبيتي، حنا كنعطيوها لا بويسونس ميكانيك وهي كديبيتي ليا لو كورون. دونك هاد لو كورون قلنا واحد الجزء منه غادي يمشي باش يعطي الكورون ديكسيتاسيون باش يكري الفلو، واللي بقى غادي يمشي لا شارج. بار كونتر انه باش غادي لا ماشين ديبيتي لك لو كورون خص تكون عندي اون فورس الكتروموتريس او، وبيان سور لا فورس الكتروموتريس او كتكون بروبورسيونيل. لاحظوا معايا الاو كتكون بروبورسيونيل مع الفلو ومع لا فيتاس. بمعنى قبل ما تكون الاو خص يكون عندي ان فلو، هاد الفلو اللي غادي يعطيه لي لانديكتور. وبيان سور باش يكون عندي ان فلو اللي غادي يعطيه لي لانديكتور يخص يكون عندي ان كورون ديكسيتاسيون. وباش يكون عندي ان كورون ديكسيتاسيون اصلا هاد لو كورون ديكسيتاسيون راه هو جزء من الكورون ديال لاندوي، اللي باش يكون عندي كورون داندوي يخصني اون فورس الكتروموتريس. وهنا غادي ندخلوا في واحد الحلقه اللي هي مفرغه، بمعنى يعني حلقه مغلقه. يعني الا بغينا نقولوا الاو يخصها ان فلو، والفلو يخصو ان كورون ديكسيتاسيون، والكورون ديكسيتاسيون خص لا ماشين ديبيتي لو كورون، وباش لا ماشين ديبيتي لو كورون يخصني الاو. يعني انطلقنا ان الاو باش تكون عندي يخص الفلو، يخص يكون عندي ان فلو، والفلو باش يكون عندي يخص يكون عندي ان كورون ديكسيتاسيون، ولا الكورون ديكسيتاسيون باش يكون عندنا يخص يكون عندنا ان كورون ديبيتي بار لاندوي. وبيان سور لو كورون باش ديبيتي بار لاندوي باش يكون عندنا خص تكون عندي اون فورس الكتروموتريس. وهنايا دخلنا كما نقولوا حلقه مغلقه. دونك هذه باش تكون يخص هذه، وهذه باش تكون يخص هذه، وهذه باش تكون يخصنا هذه. ومن بعد في التالي نرجعوا للبوان ديبار. دابا المشكل فين عندنا في البدايه. الا افترضنا ان لا ماشين ديجا راهي خدامه وكديبيتي لو كورون، دونك هنا ما عنديش مشكل. لا ماشين راهي كديبيتي لو كورون و اون بارتي مشات ليكسيتاسيون، اون بارتي مشات تبقات لا شارج. المشكل في الديبار، يعني كيفاش غادي نامورسي نخرج من هذه الحلقه هذه. شكون اللي غيبدا الاول؟ الوغ هنايا هذا المشكل كنطيحوا فيه الا كانت لا ماشين عاد جديده عمرها خدمت. بمعنى الا كان عندي لانديكتور باقي فيرج، جامي انه تاكسيتا، جامي اننا عطينا له ان كورون ديكسيتاسيون. سينو الا كانت لا ماشين ديجا يعني خدمت وديجا ترافيرساها ان فلو مانيتيك. دونك هنايا في هاد لا كورب اللي كتسمى لا كورب دو مانيتيزاسيون نتاع لانديكتور، اللي كتمثل ليا لو فلو
بدلاله لو كورون ديكسيتاسيون ما غتبداش بالزيرو، وانما غادي تبدا بواحد القيمه فابل، غادي تبدا بواحد القيمه فابل ولكن ماشي زيرو. دونك غادي تبدا بواحد لا فالور، هاد لا فالور هادي اللي غادي تبدا بها في زيرو، هذا شنو كيسميو له؟ هذا كيسميو له لو فلو ريمانو. لو فلو ريمانو شنو هو لو فلو ريمانو؟ وهو انه واخا تحيد لو كورون ديكسيتاسيون على لانديكتور، اون فوا تاكسيتات واحد المره اكسيتات، واخا تحيد عليها لي كورون ديكسيتاسيون لو فلو ما غاديش ينعدم 100%. الفلو ما غاديش ينعدم 100%، يعني يبقى داك لو سيركوي مانيتيك فيه واحد الفلو مانيتيك اللي فابل كيتسمى الفلو ريمانو، يعني بحال اللي كنقولوا يبقى مانيتيزي ممغنط، مانيتيزي بواحد لو فلو فابل. دونك هاد لو فلو ريمانو هو اللي غادي نستغلوه باش نامورسيو لا جينيراتريس شانت. كيفاش؟ دونك في الديبار قلنا غادي حنايا شنو غادي نديرو؟ غادي نونطرينيو سولمون، غادي نونطرينيو لاندوي. دونك غادي نونطرينيو لاندوي، وبيان سور باش غادي تكون عندي ان فورس الكتروموتريس غادي نحتاجو ان فلو. دونك هنايا لو فلو ديجا راه كاين ان فلو فابل اللي هو في زيرو اللي كيتسمى لو فلو ريمانو. دونك هاد الفي زيرو هذا، دونك هاد الفي زيرو دونك غادي يعطيني واحد لا فورس الكتروموتريس، غادي يعطيني واحد لا فورس الكتروموتريس او زيرو. دونك هاد لا فورس الكتروموتريس او زيرو غادي تكون عندي واحد اون طونسيون اللي هي فاب، اللي بيان سور غادي تعطيني واحد لو كورون ديبيتي ليا، واحد لو كورون اللي حتى هو غادي يكون فاب. دونك هاد لو كورون فاب الى ما برونشيناش لا شارج يعني او بورن ديال لاندوي ديال نتاع لا ماشين، دونك هنا خلينا لا ماشين او خلينا لا جينيراتريس ديالنا خليناها افيد. دونك هاد لو كورون فابل هو اللي غادي يدوز ليا دابا، يدوز ليا في ليكسيتاسيون. في الديبار ما كانش عندي كاع كورون ديكسيتاسيون، كانت عندي في زيرو، دابا زدنا شويه لو كورون. دونك هذيك الزياده تاع لو كورون غادي تزيد لي في الفلو. دونك الا زادت الفلو دابا غادي تزاد ليا الاو، وإلا تزادت الاو غادي تزاد لو كورون، وبالتالي تزاد الكورون ديكسيتاسيون ويتزاد الفلو، وبيان سور هنا غادي نخرجوا تامورسا ليا لا ماشين. الوغ فاش تامورسا لا ماشين ستادير ندخلوا الريجيم بيرمانون، ديك الساعه نقدروا نبرونشيو لا شارج ديالنا، لا شارج الكتريك اللي بغينا ناليمونتيوها بهاد لا دينامو. ولكن في الديبار ضروري باش نامورسي لا ماشين نامورسيها، خصني نامورسيها افيد. دونك لا ماشين خصها تامورسا افيد، حيت الا درنا اون شارج داك الكورون فابل اللي غادي يكون عندي غراس لديك او زيرو اللي غادي يعطيهاني الريمانو، دونك غادي يلاه تاخذها لا شارج. دونك هنايا لا ماشين ما تقدرش تامورسا، دونك ضروري خصها تبقى لا ماشين افيد حتى تامورسا عاد نبرونشيو لا شارج. قلنا في الديبار قبل ما يكون عندي ان كورون ديكسيتاسيون كيكون عندي ان فلو ريمانو اللي كيكون فاب، اللي غادي يعطيني واحد لا فورس الكتروموتريس فاب، وبالتالي يتكون عندي كورون داندوي اللي غادي يمشي ليكسيتاسيون ويتزاد ليا الفلو. دونك تزاد الكورون ديكسيتاسيون يتزاد الفلو وتامورسا، دونك يتزاد الفلو كتزاد الاو، ويتزاد الاو كيتزاد لو كورون، دونك الكورون ديكسيتاسيون يتزاد، دونك يتزاد الفلو، دونك وتامورسا لا ماشين. دونك ندخلوا لو ريجيم بيرمان. ديك الساعه فاش كيبان لينا هنايا لا طونسيون ستابل، دونك هنايا نقدروا نبرونشيو لا جينيراتريس ديالنا. سي بون. ممكن اننا نبرونشيو اون سيري مع لانديكتور واحد لا ريزيستونس فاريابل اللي كتسمى الريوستا دو شون، هذه كتسمى ريوستا دو شون ار اش، نسميوها ار اش بريم. هذه شنو كدير؟ كتحكم لنا في لو كورون ديكسيتاسيون، لان الكورون ديكسيتاسيون اوبتيمال اللي كنبغيو نحصلوا عليه وهو اللي كيكون يعطيني الفلو في هذا الكود، هذه في هذا الكود قبل لا ساتوراسيون. دونك هنايا هذا هو الكورون، هذه هي لا فالور ديزيري ديال الكورون ديكسيتاسيون.
دونك ما خصناش نزيدو اكثر، حيت الا زدنا اكثر الفلو غادي ما يتزادش، حيت هاد السيركوي مانيتيك غادي يتساتورا، وبيان سور غادي يتزادوا عليا غير لي بيرت جول في الاندكتور. وبيان سور ما نسوزيكسيتيش لا ماشين، يعني ما نعطيهاش واحد ليكسيتاسيون اللي هي فاب. دونك هنايا باش نبروفيتيو بالكوبل، حيت ما نساوش ان الفلو راه بروبورسيونال حتى مع لو كوبل اللي ديفلوبيه لينا لا ماشين. دونك هذا كان المشكل غير بالنسبه ليكسيتاسيون في الشانت. في الحاله نتاع الدينامو عندنا هذا المشكل اللي شرحنا بهذا لو فلو ريمانو. فلو كان تاع موتور ما كانش دونك مشكل، حيت حنايا كان اليمونتي وحنا كنعطيو لا طونسيون في الاوبورن ديال لاندوي وفي الاوبورن ديال لانتيكتور في نفس الوقت. دونك هنايا كتاليمونتي لا ماشين الموتور شانت كتاليمونتي في لاندوي وفي لانديكتور في نفس الوقت، حيت عندي ليكسيتاسيون شانت كتسمى شانت ولا كتسمى باراليل. سي بون. بالنسبه لو تروازيام مود ديكسيتاسيون اللي هو لو مود ديكسيتاسيون سيري، قلنا غادي نبرونشيو لانديكتور ولاندوي غادي نبرونشيوهم اون سيري. هنايا تروازيام مود ديكسيتاسيون excitation série. Alors donc غادي ناخذوا l'inducteur ونبرونشيوه en série مع l'induit. دونك رجع لينا دونك هذا لا طونسيون تاع ليكسيتاسيون، هذا لا طونسيون ديال لاندوي. دونك لاليمونطاسيون ديالنا نتاع لا ماشين غادي دار في لي زيكستريميتي. دونك هذه هي لاليمونطاسيون. دونك هذا هو لا طونسيون اللي غادي ناليمونتي به لا ماشين، نسميلو لا طونسيون يو ا. نلاحظوا واحد المساله وهو ان الكورون ديال لاندوي، لو كورون تاع لاندوي هو نفسه لو كورون ديكسيتاسيون. دونك لو كورون ديال لاندوي اللي غادي يابسوربيه لاندوي هو نفسه لو كورون ديكسيتاسيون. دونك عندي الاي غادي تساوي ليا اي او. لو كورون ديال لاندوي هو لو كورون ديكسيتاسيون، حيت لانديكتور ولاندوي راهم برونشي اون سيري. في هذه الحاله في ليكسيتاسيون سيري ما كيستعملوش فيها الفونكسيونمون دينامو، فونكسيونمون جينيراتريس، كيستعملوا فونكسيونمون موتور. دونك كيتسمى الموتور سيري. دونك ما كنستعملوش فيه يعني ما كنستعملوش ان جينيراتريس سيري، دونك كنستعملوا موتور سيري. دونك ما غاديش يكون عندي داك المشكل تاع لامورساج. مساله اخرى وهو ان هاد لا طونسيون يو ا اللي غادي نبرونشي عليه لا ماشين، هاد لا طونسيون يو ا شنو كيساوي؟ يو ا كتساوي لينا لا طونسيون ديال لاندوي زائد لا طونسيون ديال ليكسيتاسيون. لا طونسيون ديال لاندوي ولا طونسيون او بور ديال لانديكتور ديال ليكسيتاسيون. الوغ نفس الشيء المشكل اللي كان عندنا في الحاله نتاع الشانت بالنسبه لو كورون، دابا عندي مشكل بالنسبه لا طونسيون. دونك هاد لا طونسيون تاع ليكسيتاسيون يو او ne doit pas dépasser 3% من لا طونسيون توتال يو ا. يعني الى انايا اليمونتيت نقولوا ب 100 فولت، دونك 100 فولت، دونك هنايا ما خصش لا طونسيون تاع ليكسيتاسيون ما يديباسيش ليا 3 فولت. المهم 3 فولت تا 5 فولت، من 3 حتى 5% باش يخلي ليا هاد لا طونسيون لاندوي. دونك باش تبقى ديك 100 فولت كتمشي لاندوي كتمشي لها 97 فولت ولا تمشي لها 95 فولت. سينو الا كان لانديكتور كيدير لي واحد لا طونسيون كبير، دونك هنايا لاندوي راه ما غاديش ما يبقالوش لا طونسيون. سي بون. دونك يخص حصه الاسد من هاد لا طونسيون هذا ياخذها لاندوي. سي بون. ديجا كنقولوا لانديكتور كنحتاجو غير pour exciter, pour créer le flux magnétique. Ou bien sûr باش ما يكونش عندي هاد لا شيت دو طونسيون، هاد لا شيت دو طونسيون اللي كرييها ما تكونش كبيره، شنو يخص في هاد الحاله لا ريزيستانس ديال لانديكتور كيخصها تكون
لا ريزيستونس ديال لاندكتور هي اللي خصها تكون صغيره بزاف على لا ريزيستونس نتاع لاندوي. في الحاله تاع الشنت الا شفتوا كانت لا ريزيستونس ديال لاندكتور كانت خصها تكون كبيره على لا ريزيستونس ديال لاندوي باش ما تابسوربيش لو كورون بزاف في لاندكتور. هنايا عندي مشكل ماشي تاع كورون وانما عندي مشكل تاع طونسيون. دونك لا طونسيون او بور ديال لاندكتور ما خصوش يكون كبير بزاف، يعني ما خصش تكون لا شوت ديال هاد لا طونسيون اللي وصل لاندوي. دونك هاد لا طونسيون يو ا ما خصهاش تشوتي بزاف بسبب هاد لا طونسيون ديال لاندكتور، وبالتالي خص هاد لا ريزيستونس اللي تكون عندي في او نيفو ديال لاندكتور خصها تكون فابل بارابور لا ريزيستونس ديال لاندوي. سي بون باش يكون عندنا الحق نديرو هاد لو مود ديكسيتاسيون اللي كيتسمى لو مود ديكسيتاسيون سيري. وبيان سور باش نحصلوا على دي زانديكتور اللي حنا كنتحكموا لهم في لا ريزيستونس ديالو، يعني بغينا واحد لانديكتور اللي لا ريزيستونس ديالو تكون صغيره بزاف، او بغينا واحد لانديكتور اللي تكون لا ريزيستونس ديالو كبيره. دونك على حساب عدد لي سبير، عدد اللفات، ولا سيكسيون تاع الكونديكتور، حيت لا ريزيستونس ديال ان فيل ريزيستونس ديال ان فيل شنو كتساوي رو اللي هي لا ريزيستيفيتي تاع الكويفر فوا لا لونغور اللي هو الطول تاع الخيط سور لا سيكسيون. دونك الا كان عندنا غرض اننا باش نديرو لو مود ديكسيتاسيون سيري، سيتادير كنقلبوا باش تكون لا ريزيستونس ديال لانديكتور تكون صغيره، شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ واحد خيط اللي يكون غليظ، بمعنى كنزيد في لا سيكسيون وندير عدد اللفات قلال. دونك كنصغر في لا لونغور كيكون عدد اللفات قلال، دونك باش ما يكونش لا بوبين او لونرولمون تاع لانديكتور ما يكونش طويل بزاف، ونغلظوا الخيط باش تكون عندي لا سيكسيون كبيره، وبالتالي غادي نحصلوا على واحد لا ريزيستونس اللي هي فاب. بار كونط في الحاله نتاع لو مود ديكسيتاسيون شانت، لو مود ديكسيتاسيون شات عندنا غرض ان باش تكون عندي ريزيستونس تاع لانديكتور تكون كبيره. الوغ بويسكو لا ريزيستونس قلنا كتساوي رو فوا لا لونغور سور لا سيكسيون. دونك هنايا في هذه الحاله شنو خصنا نديرو باش نحصلوا على واحد لا ريزيستونس انديكتور اللي كبيره؟ غادي نجيبو خيط رقيق، بمعنى نصغرو في الاس حيت هي في المقام ونكبروه في الطول. دونك غادي نجيبو واحد الخيط رقيق ونديرو عدد اللفاف كتار، نديرو عدد اللفات كتار. دونك غنديرو لو نومبر سبير، نطولو في لو نومبر دو سبير، ويكون الخيط لا سيكسيون ديالو صغيره بحيث ان لا ريزيستونس غادي تجينا كبيره، حيت الهدف منها وهو لو مود ديكسيتاسيون شانت باغي نبرونشيها اون باراليل، حيت ماشي اي انديكتور تقدر تبرونشيه كيما بغيت، يعني دير له لو مود ديكسيتاسيون اللي بغيت. دونك ضروري ناخذو في الاعتبار لا ريزيستونس ديالو بارابور لا ريزيستونس ديال لاندوي. بالنسبه لسميتو ليكسيتاسيون سيباري ما عنديش هذا المشكل، حيت لاليمونطاسيون تاع لانديكتور بغات تكون لا ريزيستونس ار صغيره او كبيره، انا نعطيها ليكسيتاسيون على حسابها. دونك انا نعطي حيت لاليمونطاسيون نتاع ليكسيتاسيون عندي انديبوندونت على لاليمونطاسيون تاع لاندوي، مستقلين. دونك محتاجيت كانت ريزيستونس صغيره غادي نحتاج ان طونسيون اللي صغير، كانت ريزيستونس كبيره نحتاج ان طونسيون اللي كبير. دونك حنايا انا ناجوستي لا طونسيون ديكسيتاسيون على حساب لو بوزوان اللي خاصني بالنسبه للكورون ديكسيتاسيون بلا ما غادي نتوشي لاندوي. دونك لاندوي كيبقى انتاكت، ما نتوشيش كاع لاليمونطاسيون ديالو ما خربش فيها. سي بون. بار كونتر الشانت والسيري لا، الشانت حيت في الشانت كيتشاركوا في لا طونسيون، وفي السيري كيتشاركوا في لو كورون. هنايا فاش غادي نجيب لا طونسيون، دونك هنايا لا طونسيون راه غادي تاليمونتي لاندوي، ونفسها لا طونسيون غادي تاليمونتي حتى لانديكتور، وبالتالي دونك هنايا الا غادي تكبر لا طونسيون غادي تكبرها عليهم بجوج، غادي تصغر لا طونسيون غادي تصغرها عليهم بجوج. دونك هنايا ضروري تاخذ بالاعتبار المقاومه تاع هاد لا ريزيستونس ديال لانديكتور خصها تكون كبيره بارابور لا ريزيستونس ديال لاندوي باش لو كورون ديكسيتاسيون ما يكونش كبير بزاف. في الحاله نتاع السيري العكس، هنايا
لاتونس نفس لو كورون اللي غادي ترافيرسيهم، ولكن لاتونسيون اللي غادي اليمونتي بها لا ماشين سيري. دونك غادي تقسم لاتونسيون ديال الاندوي زائد لاتونسيون ديال الاندكتور. الوغ نفس الشيء هنايا لا شيت دو تونسيون اللي غادي توقع على لاتونسيون في الاندوي، دونك ما خصهاش تكون كبيره. هاد لا شيت دو تونسيون هي لا تونسيون اللي غادي يديها الاندكتور، وبالتالي خص لا ريزيستونس اللي يكون عندي الحق انني ندير فيها لو مود اكسيتاسيون سيري كي خصها تكون صغيره بزاف بارابور لا ريزيستونس تاع الاندوي. فوالا دونك بقى لي لو كاتريام مود ديكسيتاسيون. دونك هذا غادي نخصصو له فيديو بوحدو، لو مود ديكسيتاسيون كومبوزي. دونك بالنسبه لهاد لي 3 مود نكتفيو بهذا القدر هذا. دونك لو كاتريام مود غادي نديرو له سيونس بوحدها. والسلام عليكم ورحمه الله.